صراحه هذه الوصفه هذه مزيانه للناس اللي كتعاني من يعني من الكحبه بالليل، وما كتخليكش ديك الكحبه تنعس. قبل الفطور معلقه في الصباح، قبل الفطور ومعلقه ملي غادي نبغي نعس. السلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته. مرحبا بكم في فيديو جديد على قناتكم طبخ الاصيل. الفيديو ديال اليوم ان شاء الله غادي نعطيكم وصفه للناس اللي كتعاني من السعال، الاطفال ولا الناس الكبار اللي كيعانيوا من الزكام، وبالاخص يعني السعال اللي كتعاني الناس من الحنجره اللي تكون ناشفه، كتكون كحبه ناشفه، كتكون الكحبه عامره، الصدر عامر. يعني هاد الوصفه هذه غتهنيك من هاد المشاكل كلها ان شاء الله الا تبعتيها وتبع الفيديو من الاول الى الاخر. نبداو في المقادير وطريقه التحضير. غادي نحتاجوا لواحد القريعه ديال الزاج تكون معقمه. طريقه التعقيم راكم عارفين البنات كيفاش دايره. كناخذوا كاسرول اولا واحد الكوكوط، كنديروا فيها الماء غليان وكنحطوا القريعه ديالنا، ومن بعد صافي كنحطوها، يعني كتكون معقمه، وكنمسحوها ولا نخليوها تنشف. من الافضل نخليوها تنشف بلا ما نمسحوها. غادي نحتاجوا للعسل طبيعي العسل كيف ما بغى يكون النوع ديالو. كنفضل الا كنتو غادي ديروه للدراري الصغار ما ديروش داك العسل ديال الدغموس لانه شويه قاصح على الوليدات الصغار. يعني حابه لو تفادوه ديروا اي عسل يعني متواجد عندكم، غير هو كنأكد عليه يكون طبيعي. غادي نحتاجوا زيت الزيتون اللي حتى هي غادي تكون طبيعيه، راكم عارفين زيت الزيتون تكون طبيعيه. غنحتاجوا واحد نصف حامضه، وغادي نحتاجوا واحد الثومه، راس ديال الثومه. غنبداو في طريقه تحضير الوصفه. غادي نحتاج هاد القريعه، غادي نحلها الا عندكم معلقه ديال الخشب راه مزيان. انا ما عنديش معلقه ديال الخشب، انا خدامه بهاد المعلقه هذه. المهم ما تكونش ديال الحديد باش تخلي لنا يعني المقادير يتجانسوا مع بعضياتهم. نتوما شوفوا الكميه اللي غادي تحتاجوها واللي غادي البنات انا كندير القياس ديال 3 ايام حتى ل 4 ايام الوصفه، حيت الوصفه ما خصهاش تبقى اكثر من 4 ايام ولا 5 ايام. غادي ناخذ هانتوما الكميه انا اللي درت. ما تكثروش يعني كل 3 ايام، كل 3 ايام البنات اولا 4 ايام. نعطيكم الماكسيموم 4 ايام. كل 3 ايام ولا 4 ايام غادي تجددوا هاد الوصفه، يعني تبدلوها. يعني ما غتخليوهاش اكثر من 4 ايام. يعني كل مره هذا هو القياس انا اللي غادي يكفيني المده ديال 4 ايام. غادي ناخذ زيت البلديه، زيت الزيتون، وغادي نخوي القياس. الجهد ديال معلقه كبيره، الجهد ديال معلقه كبيره. غناخذ نص حامضه، وغادي نعصرها. غنحاول نعصر ديك نص حامضه كامله. هانتوما كيف ما كتلاحظوا غادي ناخذ هذيك الثومه اللي بقات ليا وغادي نقيها، وغادي نلوح هذاك الضريس ديال الثومه في هذه القريعه. هانتوما على هذا الشكل هذا، وغادي نحرك. وغادي نسد عليها، وغادي نخليها في واحد المكان اللي مظلم
لان زيت البلديه ما كتبغيش اشعه الشمس، ويعني العسل حتى هو، باش ان المكونات تجانس ليك وتعطيك نتيجه افضل. غادي تخلي هاد الوصفه هذه، غادي نسد عليها، غنسد عليها مزيان. كما قلت لكم القرعه راها معقمه صافي، وغادي نخليها في واحد المكان اللي غادي يكون يعني مظلم، ما تدخلش ليه الاشعه ديال الشمس صافي. وغادي نخليها غير واحد نهار او لا يومين ونبدا نستعمل الوصفه. نهار غنخليها، هانتوما سمعوني البنات مزيان، غادي نخليها نهار كله او لا يومين، وعاد غادي نبدا نستعمل الوصفه. ومن بعد ما نستعمل الوصفه غادي نحسب ليها 3 ايام او 4 ايام. فهمتوا البنات شنو قلت لكم؟ انا غادي نعاود لكم باش تفهموا. الوصفه ملي صايبتها دابا انا غادي نخليها نهار ولا يومين، وغادي نخليها في واحد الدرج عندي في البلاكار، ولا غادي نخليها في شي بلاصه يعني اللي ما كتوصلش ليها اشعه الشمس، باش تخلي المكونات يتفاعلوا مزيان، لان زيت الزيتون ما تيبغيش اشعه الشمس. من بعد غادي نحل عليها ونبدا نستعملها من بعد ديك اليومين، من بعد نهار ولا يومين. شوفوا نتوما، انا كنفضل ان تخليوها يومين، لان يعني ديك الثوم يلا غادي يكون طلق في هذاك يطلق هذاك المكونات ديال الثوم، يعني غادي تكون طلقت في العسل، طلقت في يعني غيتجانس لينا المكونات. من بعد داك اليومين غنحل على القرعه ديالي، وغادي ناخذ معلقه. هاد الثومه ما غاديش ناخذها، هاد الثومه غنخليها، غادي نعاود نحرك. ملي غادي نحل هذيك القرعه غادي نحاول نحرك هذوك المكونات، وغادي ناخذ معلقه في الصباح، ومعلقه ملي غادي نبغي نعس. معلقه في الصباح قبل الفطور، معلقه في الصباح قبل الفطور، ومعلقه ملي غادي نبغي نعس، يعني حتى نبغي نمشي للفراش ديالي عاد ناخذ واحد المعلقه. صراحه هاد الوصفه هذه مزيانه للناس اللي كتعاني من يعني من الكحبه بالليل وما كتخليكش ديك الكحبه تنعس، او لا يعني الناس اللي كتكون عندهم صدرهم عامر، يعني صدرهم عامر والكحبه ناشفه ويعني الزكام. المهم هاد الوصفه هذه البنات هذه هي الوصفه الفعاله لكل هاد المشاكل هذه ديال هاد الزكام والبرد. دابا هاد الوصفه ما تختاناش، يعني في البرد كامل هاد الوصفه ما تختاناش البنات. ان شاء الله نتمنى تجربوا هاد الوصفه هذه وتردوا عليا في التعاليق. وهنا البنات كنكونوا وصلنا لنهايه الفيديو. ان شاء الله نتمنى تشاركوا في القناه وتفعلوا الجرس باش يوصلكم كل معلومه جديده وتوصلكم كل فيديو جديد ووصفه جديده. ونتلاقاو ان شاء الله فيديو قادم مع معلومه جديده ومع وصفه جديده ان شاء الله. خليتكم على خير.